السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ياك على خير؟ ياك نتوما لاباس؟ اليوم ان شاء الله غنشارك معكم الغديوه ديالي باذن الله انا ووليداتي، وغنفيدكم بشي حوايج صحيين ديروهم للوليدات، وتنتمنى الوصفه تعجبكم. بسم الله توكلنا على الله. اليوم عندنا هاد الوقيته موجوده عندنا هنايا في المغرب الرجله، ديك الرجله اللي كنقولوها بحال شكل البقوله. المهم هنا انا عندي جوج قباطات د الرجله مقردين، وواحد القباطه ديال القزبور مقرداهم رقاق. نجيب الكود ديالنا. هاد الرجله صحيه بزاف ومفيده للوليدات وحتى صغار وكبار، مفيده بالنسبه حتى اللي عنده فقر الدم الانيمي، صحيه وكتجي مقبله هكا مع الطويجنات. عندي هنايا واحد شويه الثومه غنديرها، الثومه مفكوكه، واحد جوج درجات ديال الثومه مفكوكين. وغنديرو شويه د الكمون، تحميره او الشونيه، عندي شويه ديال الحار، اللي كيبغي الحار يدير الحار، واللي ما كيبغيش الحار ما يديرش الحار، يستغنى عليه، اما يدير سودانيه او شويه ديال الهريسه. انا كناكل انا ووليداتي الحار، تندير معلقه صغيره. وعندي هنايا نص كاس ديال الزيت مخلل، زيت العود. هي زيت العود بوحدو، ما فيهاش الروميه. نص كاس ديال وعندي هنايا نهضر داك الكاس اللي درت به الزيت، غادي واحد كويس د الماء فين طيب. اصلا هي كتطلق الماء، الرجله كتطلق الماء. نجيب معلقه كبيره باش نحرك. سمحولي ندير شويه الملحه. الملحه ما كنكثروش بزاف، مع اصلا هي من تطيب تتقلل باش متجيش مالحه. وغنديرو هنايا عصرت واحد الحامضه، كندير غير شويه الحامض مع هي اصلا محمضه. هاد الرجله كتكون محمضه ماشي بحال البقوله. صرفتو كلشي. نشعل البوطه وما ردوها طيب. المهم ردينا الرجله ديالنا طيب، من بعد ما طيب غادي نوريها لكم. دابا غندوزو للوصفه الثانيه.
هاد الوصفه صحيه بزاف للوليدات. المهم انا نشاركها معكم وتنتمنى من الله تعجبكم. عندي هنايا واحد الكيلو ديال الحوت السردين، من بعد ما غسلناه ونقيناه حيدنا له السنسول ديالو خليناه يتسقطر تنشف. عندي هنايا واحد البصله مشلضه، واحد شويه ديال المعدنوس، هي المعدنوس بوحدو بلا قزبور، بصله مشلضه والمعدنوس، كيلو ديال الحوت السردين. عندي هنايا واحد نص حامضه مصيره ديال الدار، هاد المزيود بوحدو، وعندي شويه ديال الثومه. المهم انا غادي ندوز نطحن هذا. ممكن انكم تطحنوا اللي عنده الروبو يطحنوا في الروبو، اللي ما عندوش الروبو يدير ديك الطحانه ديال المطيشه. المهم ندوز نطحنوا وغادي نرجع معكم. انا رجعت معكم بعد ما طحنت الحوت السردين. المهم انا تنطحنو في الروبو، عندي الروبو كنطحنو في الروبو. بعد ما خلينا الرجله ديالنا طيب، دابا عندنا السردين هنا، نديرو المعدنوس. كنحاولوا نديرو شويه المعدنوس بزايد، ما كنديروش الخضر، كندير غير المعدنوس. علاش؟ لحقاش هاد الكفته ديال هاد الحوت السردين باش منين كنعطيوها للوليدات ما كيحسوش بلا راه كياكلوا الحوت كانهم كياكلوا اللحم. وانتم جربوا حكموا. عندي هنايا الثومه، واحد المعلقه صغيره الثومه. عندي هنايا شحمه الكلوه، شحمه الكلوه انا مذوبه ومخليها في البواطه. ممكن انك اذا مشيتي عند الكزاز تقول له عطيني شويه ديال شحمه الكلوه وتحكيها في الحكاكه رقيقه ولا ديك الجهه الغليظه. انا عندي هنايا مصوبه عندي في البواطه. المهم عندنا معلقه صغيره ديال شحمه الكلوه. هنا ما تنديروا لا عصير الحامض لا حتى حاجه، تنديروا هذا الحامض المصير ديال الدار، كنديروا هاد اللب ديالو هاد الخلان. نغسل يدي ونرجع معكم. المهم كنديروا في العطريه شويه ديال التحميره، واحد المعلقه صغيره ديال التحميره او الشاميه، كل واحد شنو كيقولها، اما تحميره ولا شاميه. كنديروا هي شويه د البزار، ماشي بزاف. هنا كندير شويه ديال الحار، شويه ديال الكمون، ما كنكثروش الكمون بزاف. وكنديروا شويه ديال زريعه القزبور، كتبنان هاد الكفته بزاف وجربوها وباذن الله غتعجبكم. واحد راس معلقه ديال زريعه القزبور مطحونه. وكاين واحد السر اخر انا غادي نشاركو معاكم، وهو راس الحانوت اللي كنديرو في بورماش. كنديرو هي واحد راس المعلقه. واخا تسمعوا راس الحانوت تقولوش راس الحانوت غادي تجي ريحه ولا نسمه، بالعكس كتجي بنينه هاد الكفته. زعما شنقولك اللي داقها عندي كتعجبو. من هاد المنبر ندير واحد التحيه لواحد جارتي في الدرب، كانت كلاتها عندي ودائما كتجربها ودائما كتشكرني عليها. تحيه ليها، واحد الجاره ونعم الجار، واحد لبنى وراجلها. المهم بعد ما درنا
الصافية ديالنا غندير شويه د الملحه شويه جوج الملح، وغادي نجمع هادشي. وليداتنا منين كياكلوا هاد الكفته كيصحابهم كياكلوا الكفته ديال اللحم ولا الكفته ديال ما كتجيش كاع ديك النكهه ديال الحوت. المهم منين كنخلطوا جميع العناصر كنخليوها ترتاح وكنديروها في الثلاجه، لحقاش منين كديريها في الثلاجه بحال اللي كتشرب، فاش تجي تروليها هكا تكوريها كتجي تعطيك الطعم، ما كتجيش كتلصق ولا شي حاجه، كتشرب وكل ما شربت داك العطريه كل ما كتجي بنينه. المهم انا غادي نغسل يدي ونرجع معكم. نخليوها ترتاح ونرجع معاكم ان شاء الله باذن الله. انا رجعت معكم بعد ما ديت داك الحوت السردين الثلاجه. المهم غنشارك معكم واحد الطواجن حتى هو غنديرو، راه جميع الحدقات تيعرفوا يديروه، بغيت نشاركو معكم. بسم الله تكنا الله. عندي هنايا واحد تقريبا 4 ديال الحبات ديال المطيشه محكوكين. المهم عندي هنايا الحوت البيض، انا شرملتو باش يشرب شرموله المغربيه ديالنا. المهم كنديروا القزبور، كنديروا القزبور، الثومه، شويه ديال الكمون، شويه ديال الشاونيه، شويه ديال الملحه، شويه ديال الهريسه صافي، وواحد الحامضه معصره. هادشي اللي كاين عندنا، وكنشربوا ليه الحوت ديالنا وكنخليوه يشرب، لحقاش الحوت تيبغي كل ما شرب كيجي لذيذ. المهم مطيشه هي عندنا، هي انا شرمت الحوت وخليت هنايا شرموله، ها هي كنخلط هاد الشرموله. كنزيد عندي هنايا واحد نص كاس مخلط بين زيت العود وزيت الروميه، نص كاس صغير ماشي كبير، كويس. هاد العناصر هنايا عندي بطاطا، هي واحد الحبه ديال خيزويه سلقه نص سلقه، ماشي مسلوقه طايبه بزاف. المهم هي بحال شامه ريحه العافيه صافي، هي اللي كتسلق نص سلقه تنحيدوها لحقاش غتكمل الطياب هنايا في الطاجين. كنحاولوا نلبسوا هاد لاصوص المطيشه البطاطا باش كتجي حتى هي داخلها لاصوص. انا هاد المول هو النيت اللي غادي نطيب فيه، داكشي علاش انا خلطت فيه.
اللي بغا يطيبوا في شي طاجين ديال الحديد ولا هذا. المهم انا غير عطيتكم الفكره وكتبقى اختيار المشاهدين. وكنشكر الناس كاع اللي كيشاهدوني داخل المغرب وخارج المغرب، الاحباب والاصدقاء وكاع اللي مساندني، والناس ديال الدول العربيه اللي تعرفني واللي ما تعرفني. شكرا للجميع. المهم نحاولوا نقادو من بعد ما شربنا البطاطا، نحاولوا نقادوها. كنفرشوها هي من التحت والحوت كيجي من الفوق. من بعد ما فرشنا بطاطا، هذا واحد المزيود اللي كيبغي الحار، غنجيبو الحوت ديالنا. هذا الحوت البيض، هو كل ما الحوت كان مشرمل بكري كيجي لذيذ. داكشي باش انا هنا واحد المزيود حار. واخا انا دايره سودانيه بشرموله الحار، يعني اللي كيبغي الحار هذا اللي ما كيبغيش يستغنى عليه. كنحاولوا نديرو غير واحد شويه ديال الماء، لحقاش مابقاش كيطلق الماء، غير واحد شويه من الجنب فين نزيد طبينا بطاطا. غنغسل يدي ونرجع معكم باذن الله. نحاولوا حيت درنا الماء نحاولوا نديرو غادي نخدو الطروجين ديالنا بالبابي كويسون وغندخلوه للفران ونتلاقاو ان شاء الله في نهايه الاطباق ان شاء الله باذن الله. وشكرا. انا رجعت معكم بعد ما طابت الغديوه ديالنا. اليوم شاركت معكم غدايا انا وليداتي. ها هي الكفته اللي قلت لكم عليها ديال السردين. يمكن لك تشويها فوق النافخ او ديريها في الفران باش تبقى صحيه، والوليدات ما كيعرفوهاش كاع بلا الكفته ديال الحوت. ملي كيشوفوك كتشويها فوق النافخ تيسحبوا من الكفته ديال اللحم. وحنايا بطبيعه الحال تنحاولوا نجتهدوا بالنسبه لوليداتنا الحاجه اللي كاع اللي غتفيدهم. هادو شليضات مغربيه. وها هي الرجله اللي شاركت معكم، هذه من البقوليات. تنحطوها مع الطويجنات وبالنسبه حيت كاينه في هذا الوقت استغليت باش نشاركها معكم وتنتمنى تعجبكم. واسمحوا لي وتنتمنى نكون خفيفه على قلوب الجميع، وحاولوا تبارطاجيو مع الاصحاب والاحباب ديالكم وتفعلوا زر الاشتراك. وشكرا وتحيه للجميع.